إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالله جل وعلا خلقنا أرواحا وأجسادا، فنقول لكل من الجسد والروح اتصال، والموت في معناها الحقيقي انفصال الروح عن الجسد، فإذا انفصلت الروح عن الجسد انفصالا كليا هذا الموت الذي يعني الانتقال من دار إلى دار ومن مرحلة إلى مرحلة. فالله جل وعلا خلق خلقه أطوارا، طور في حياة وهم أجنة في بطون أمهاتهم، وطور في الحياة الدنيا، وطور في حياة البرزخ، وطور يوم يقوم الأشهاد، وهذا هو يوم الخلود الأبدي. أما رحلة الجسد فتبدأ بخروج الروح، فإذا خرجت الروح أصبح الجسد لا حراك به لا يضره شيء، فالسنة عندها أن يغمض عينا الميت، فإذا غمضت عينا الميت كذلك يوضع شيء ثقيل على بطنه حتى لا ينتفخ، ولو شد لحييه لكان حسنا حتى لا تغير هيئته ولا يحسن النظر إلى الميت، لأنه ينتقل إلى حالة أخرى من التكوين والتصوير، فلا ينطبع في الأذهان شيء. ثم بعد ذلك جاء الشرع بفرض الكفاية وهو غسله وتكفينه، ويتولى غسله قرابته. نبدأ بالعصبة، أبوه ثم جده ثم ابنه ثم باقي العصبة، إلا إذا كان الميت قد أوصى، فإن تغسيل الميت حق للميت، فإذا أوصى الميت أن يغسله أحدا سمى أحدا بعينه فيقدم هذا الأحد الذي أوصى به الميت ولو كان بعيدا. وقلنا إن الصديق رضي الله عنه وأرضاه أوصى أن تغسله زوجته أسماء بنت عميس، كما أن أنس رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصى أن تغسله محمد بن سيرين. وقلنا إن محمد بن سيرين هو أحد أئمة التابعين، كان مشهورا بتعبير الرؤيا، وهذا من الاستطراد، وأنه رأى فيما يرى أنه جاءه رجل فقال له: أيها الإمام إنني رأيت فيما يرى النائم رجلا ما، ولم يسمه، وهذا الرجل نبت في ساقه شعر، فما تأويل الرؤيا؟ فقال محمد بن سيرين: هذا رجل يركبه دين ثم يسجن ثم يموت في سجنه. فقال له الرجل الرائي، قال له: رأيتها فيك. فوقع الذي حكاه محمد في التعبير والتأويل، فركب محمد بن سيرين دين ثم سجن ثم مات في سجنه، في فترة سجنه مات أنس، فأخرج من السجن وقام بغسله ثم أعيد إلى سجنه. والساق هذا استطراد آخر، الله جل وعلا يقول في القرآن: يوم يكشف عن ساق، وقال: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. والعرب تقول: كشفت العرب عن ساقها أو عن سوقها. وأيا كان المعنى من هذا، أخذ العلماء أن الساق في الرؤيا في المنام تدل على الكرب والأمر والهول العظيم. الذي يعنينا أن في هذا المقام أن الإنسان وصيه أولى بتغسيله من غيره. ثم بعد غسله يكفن، ولا يكون هناك إسراف في الكفن، لكن يكفن ب3 أثواب إن كان رجلا، وفي 5 إن كانت امرأة، تكون بيضاء، يندب أن تكون بيضاء ونقية، إما جديدة وإما مغسولة. ثم يصلى عليه، والصلاة على الميت من فروض الكفايات، يلح الإنسان ويصدق في الدعاء للميت لحاجته إلى ذلك، ويصلى على كل مؤمن بار أو فاجر، إلا الغال من الحرب الذي يسرق من الغنائم أو من قتل نفسه، فهذا إمام المسلمين أو من ينيبه الإمام كأئمة الحرم، هؤلاء لا يصلون على هؤلاء، لكن يصلي عليهم قراباتهم، وعامة المسلمين يصلون. ومن قتل في حد كمن زاني رجم أو قاتل نفس قتل قصاصا أو ما أشبه ذلك، فهذا يصلى عليه، حتى الإمام يصلي عليه. لكن من قتل نفسه أو غل من حرب فهذا لا يصلي عليه الإمام أو ذوي الهيئات، أشراف الناس وكبار العلماء لا يصلون عليه، لكن يصلى عليه عامة الناس وقرابته، زجرا لغيره أن يصنع صنيعه. ثم ينتقل الجسد إلى مرحلة أخرى وهي مواراته التراب. الله يقول: ثم أماته فأقبره، وقال: ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
سواء كان لحدا أو شقا كل ذلك يصح. المهم أن يوجه إلى القبلة، لقول عليه الصلاة والسلام لما ذكر الكبائر قال: واستحلال البيت الحرام قبلتكم أحياء وأمواتا. فيقرب الميت إذا كان القبر لحدا من جدار القبر القبلي، ويوضع خلفه شيء من التراب حتى لا يرجع على ظهره، يقرب من الجدار القبلي يلصق به قليلا بعد أن تحل أربطة الكفن ولا يكشف عن رأسه، ثم تنصب ألبنة على اللحد حتى لا يقع التراب عليه مباشرة، ثم يحثى التراب على القبر. كذلك فعل بنبينا صلى الله عليه وسلم، ونصب عليه 9 لبنات صلوات الله وسلامه عليه. والقبر كلما كان مسطح أشبه برأس الخيمة، مسنم أشبه برأس الخيمة، أفضل من أن يكون مسطحا. ما يصنع في بعض البلدان من إقامة الأضرحة والمشاهد على القبور كل هذا منهي عنه شرعا، محرم لا يجوز أبدا فعله، لا لعلي من الناس ذوي قدر كالرؤساء وغيرهم، ولا لغيرهم من العامة، وإنما يرفع القبر قليلا ليدل أنه قبر. ولذلك المسلم إذا مات في دار حرب لا يرفع قبره حتى لا يعرف أنه قبر، حتى لا يتسلط عليه الأعداء فينبشوا قبره، وإنما يسوى قبره بالأرض حتى لا يمكن العدو من الوصول إليه. غسل الميت مر معنا، قلنا المرأة لا يغسلها إلا امرأة، واستثنينا حالتين: الحالة الأولى الزوج والزوجة، فإنه يجوز للزوجة أن تغسل زوجها، ويجوز للزوج أن يغسل زوجته. وحديث أبي بكر الذي مر معنا أنه أوصى أن تغسله أسماء بنت عميس. أبو بكر رضي الله تعالى عنه جاء في وفاته روايتان: رواية تقول أنه حمى، اغتسل في يوم بارد ثم أصابته الحمى فمكث مريضا 15 يوما ثم مات. ورواية أخرى لا تعارض مع الرواية الأولى، أنه أكل هو والحارث بن كلدة طبيب العرب المشهور، أكل في يوم واحد من حساء حريرة أعدتهما لها امرأة يهودية فسم. أبو بكر ليس طبيبا لم يدري، فقال له الحارث بعد أن فرغ من الأكل، كان طبيبا مشهورا والنبي أوصى بعض أصحابه أن يشتافوا عنده يمرضوا عنده، قال له: لقد أكلنا أنا وأنت ثم سنة كاملة، وهذا طب. فمات أبو بكر والحارث بن كلدة في يوم واحد على الحول تماما من نفس اليوم الذي أكل فيه الطعام سويا. وهذا يدل، والله يقول: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، يدل على أن حارث بن كلدة كان ذا فراسة قوية في مسألة الطب. في فترة مرضه رضي الله عنه وأرضاه أي أبو بكر، جاءه الناس: ألا ندعو لك الطبيب؟ فقال كلمته المشهورة: أتاني الطبيب فقال إني فعال لما أريد. فعرف الناس مراده وسكتوا عنه حتى مات رضي الله عنه وأرضاه وهو ابن 63 سنة عمر نبينا صلى الله عليه وسلم. لكن النبي مات ضحى يوم الاثنين، وأبو بكر مات بين صلاة المغرب والعشاء ليلة الثلاثاء. نعود إلى ما كنا فيه من رحلة الجسد. ثم قلنا إن هذا مستقر الأجساد في القبور، لكن الميت قبل أن نغسله ننظر أصلا إذا كان الماء يضره كمن يجمع أوصال أو حروق حيث أنه لو غسل يتفتت الجسد، هذا لا يغسل. يعني نضع له التيمم فييمم الجسد، يمسح على وجهه وكفيه كالتيمم المعروف. وهذه الحالة كذلك تكون إذا انعدم الماء، وتكون إذا امرأة ماتت وسط رجال ليس فيهم زوج لها، أو رجل مات وسط نساء ليس فيهن زوجة له، نلجأ إلى مسألة التيمم بدلا من غسله. لا أعلم دليلا شرعيا يقول إن الجسد لا يبلى. قال عليه الصلاة والسلام: كل جسد ابن آدم يبلى إلا عجب الذنب. يشتهر عند الناس أن الشهداء لا تأكل الأرض أجسادهم، لكن لا أعلم في هذا دليلا شرعيا صحيحا عن النبي صلى الله عليه وسلم. إنما المحفوظ أن أجساد الأنبياء هي التي لا تبلى. قال صلى الله عليه وسلم لما ذكر يوم الجمعة قال: فأكثروا فيه من الصلاة عليه. قالوا: يا رسول الله كيف تبلغك صلاتنا وقد أرمت؟ قال: إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. فلما سأل الصحابة دليل على أن الصحابة استقر في أذهانهم أن الأجساد جميعها تبلى، ولو كانت هناك في ذهن الصحابة أن أجساد الشهداء مستثناة لبديهي جدا أن يقولوا أن لا يستغربوا من كون أن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء، لأن الأنبياء أرفع مقاما من الشهداء. هذه رحلة الجسد.